بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين سيدنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أعزائي المشاهدين والمستمعين في كل مكان، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كالعادة للي ما يعرفنيش، معاكم أخوكم محمد السيد من قناتكم قناة المحترف. النهارده الفيديو المنتظر، الناس مستنيه الفيديو ده بفارغ الصبر، بما ان حضراتكم او مشتركين عندي شافوا الطرق اللي احنا بنفتح بيها بيبان الشقه لو انت نسيت المفتاح او لو هو مقفول بالتكات او من غير تكات. فالناس كلها منتظره الفيديو ده، فمعلش سامحوني على التاخير. كنت بحاول اعمل فكره ما اتعملتش قبل كده، ففعلا الفكره اللي انا عملتها وهقدمها معاكم النهارده ان شاء الله باذن الله مش هتلاقوا زيها على السوشيال ميديا وعلى الانترنت عامه. يعني ليه؟ لان معظم الافكار اللي موجوده كلها بيعمل الجهاز الانذار بيعمله على الباب نفسه، يعني بيعمل الجهاز على الباب. طب وانا ليه اسمح للحرامي او اللص ان هو يحاول يفتح الباب، وحاول او ما حاولش وفتح الباب؟ ليه؟ يعني ليه اسيبه ان هو يقرب يمة الباب، وانا اصلا ممكن اعمل فكره ان هو ما خلوش اصلا يقرب من ناحيه الباب. كل الفيديوهات اللي هتلاقوها موجوده على النت بهذا المنطق، ان هو عامل جهاز انذار جوه الشقه او جوه المكان. طب وليه انا اسمح له اصلا يحاول ان هو يخش على الباب او ان هو يفتح الباب؟ ففكره النهارده، سامحوني لو هطول معاكم في المقدمه، فكره النهارده انا عملتها بحيث ان اللص او الحرامي ما يعرفش يقرب حتى ناحيه الباب. عامل جهاز الانذار على السلم. في ناس هتقول لي، عارف، في التعليقات هيقولوا مثلا وليكن انا ساكن في عماره وما عنديش المكان اللي هو السلم زي ما عندك كده، ما عنديش الكلام ده. انا ساكن في عماره وليا شقتي شاريها او شقتي مستقله وسلم عادي، فالسلم هتلاقيه على الجنب زي ما احنا عارفين، او الاسانسير على الجنب كده والسلم طالع. فانا ممكن اقول لحضرتك ممكن تحط زرعه مثلا من هنا وزرعه من هنا. عارفين انتوا الزرع؟ في زرعه كنت حاططها انا هتشوفوها على السلم عندي. ممكن تحط واحده من هنا على الباب واحده من هنا على الباب، وتركب جهاز الانذار على الزرعه دي، بحيث ان هو مثلا نص متر او ربع متر قبل الباب، بحيث ان اللي يحاول يقرب حتى للباب يحصل معاه جهاز الانذار يضرب ويتكشف بعون الله. مش عايز اطول عليكم في الفيديو، بس قبل ما نروح لطريقه التصميم بتمنى من حضراتكم تعملوا لايك للفيديو علشان يوصل لاكتر عدد ممكن، لان في ناس محتاجه الموضوع ده. وتشتركوا في القناه لو انت مش مشترك عندي في القناه، هتشوف افكار جديده وهتشوف فيديوهات جديده. بالنسبه للجهاز ده يا جماعه، الجهاز ده انا عامله حاجه مصغره، حاجه بسيطه جدا. انت ممكن تستبدل الجهاز ده بجهاز اكبر وحاجه اعلى. انا عامل الجهاز ده مش هيكلفني ده الجهاز ده بتاع سرينة الأطفال، ده بتاع العجل والدراجات اللي هي الهوائية، بيتحط فيها علشان الطفل يزمر أو يلعب بيه. تمام؟ فده مش هيكلفك 20-30 جنيه، يعني حوالي $5. يعني لو انت بتشاهدني من مصر أو خارج مصر، ده مش مكلف. فأنا عامل جهاز مصغر. ممكن حضرتك تستغل الفكره دي وتجيب جهاز من اللي هو الكبير، بحيث ان هو يعمل صوت عالي. مع ان ده، بصوا يا شباب، الفكره هيت حاجات بسيطه جدا، الفكره هيت بيعمل صوت عالي جدا اهو. هنشوف مع بعض. زي ما حضراتكم شايفين الصوت جامد جدا جدا جدا. لو حضرتك عايز تعمل حاجة اكبر من كده ممكن تدور على جهاز اعلى من كده شوية، مفيش ادنى مشكلة. بس انا بحاول ابسط الامور بحيث ان الموضوع يبقى في متناول الجميع، والناس كلها تقدر تعمل الفكرة اللي انا عملتها دي. يلا عشان ما اطولش عليكم، يلا بينا نروح نشوف احنا عملنا الجهاز ده ازاي او التصميم بتاعه ازاي، ونرجع مع بعض. بتمنى من حضراتكم برضو عشان ما تنسوش لايك للفيديو واشترك في القناه لو انت مش مشترك، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل تنبيهات باشعاراتنا وفيديوهاتنا الجديده ان شاء الله. دعواتكم يا جماعه، يلا بينا علشان نشوف الطريقه اتعملت ازاي.